يا نور العيون وشفاء الصدور، نشتاق إليك شوق الظمآن إلى الماء البارد. قلوبنا تذرف الدموع حينا نذكر اسمك الشريف، يا حبيب الرحمن، يا سيد ولد عدنان. بعيدون عن زمانك لكن روحك فينا حية. متى يوم يقوم الحساب نرجو نظرة من عينيك تداوي الجراح. يا من علمتنا الصبر عند البلاء، أمتك مثلة بالذنوب والأحزان. فخذ بأيدينا إلى طريق الأمان. يا صاحب الخلق العظيم، ذكراك في قلبي أنشودة حزن جميل. نبكي شوقا لمدينة طيبة، ونحن نحلم بزيارة قبرك الشريف. يا رحمة مهداة للعالين، أمتك تحتاج دعاءك وحنانك. ضاع الحق بين أيدينا واشتد الظلم في كل مكان. يا نبي السلام علمنا السالم، آمنا كيف نعود إلى القرآن. وتفغن حسنا نبان أسيانها. يا رسول الله قلوبنا مكسورة، لكن حبك فيها لا ينكسر. نذكرك في الفجر وفي الأسحار، ونصلي عليك في السر والجهر. يا من بك أحدثت قلوب الضالة، إمتك اليوم عطشا للهداة. فاسقها من عين سنتك الصافي، واجمع شملها بعد فرقة طويلة. يا صاحب الوجه المنير، نشتاق إلى ابتسامتك الرحيمة، ولكلماتك التي تشرح الصدر. يا رسول الله
في ظلمة الطريق وارفع أيدينا إلى السماء بدعائك واكتب لنا توبة نصوحا يا حبيب الله يا خير البشر في ذكراك نغسل أحزاننا ونرجو لقاءك في جنات الخلد أمتك تبكيك حبا لا اعتراضا بل شوقا وحياء وتقصيرا يا